يسمي نفسه سيد المقاومة والممانعة. تارة تقول بأنك يمني، وتارة تقول بأنك سوري، وتارة لبناني، وتارة فلسطيني. هذا لا يعنيني لأنك تؤذيني في ديني. ها هو الجولان في قبضة اليهود، والمقاومة الإيرانية اجتازت الحدود. تستطيع أيها العبد الودود أن تصعد المنبر وتقول بأن علي هو من خيرة أصحاب النبي، لكنك لن تزيد وتقول بأن أبي بكر وعمر وعثمان هم أيضا من خيرة أصحاب النبي، من خيرة أصحاب النبي. مقاومة وولاية طائفية. والله لو سيطرتم على كل الدول العربية لن تستطيعوا أن تغبروا على السماء. فاسمعوا إن كان لكم أسماء: عائشة أم المؤمنين، وهي أمي، الحسن والحسين أحفاد الرسول، وفاطمة البتول بنت الرسول، فكيف لا أحبهم يا ضعفاء العقول؟ هذا ديني وهذا شرح يطول، وصلاتي لا تصح إلا بالصلاة على الرسول وعلى آل بيت الرسول. اسمعوا: هل من الدين شتم الأولياء الصالحين؟ اسمعوا يا من تشتمون عمر، يا زيول الفرس وأسباب البقر. هل قرأتم التاريخ عن عمر؟ هل تعلمون من عمر؟ عمر أمير المؤمنين ومن العشرة المبشرين بجنات ونهر. عمر أطفأ نار المجوس وكسر الحجر. عمر أرعب الفرس. عمر وكبركان لنصرة دين الله قد انفجر. عمر وكم من معركة قادها وانتصر. عمر نادى من المدينة صوتا يا ساري الجبل موقنا بالله وبالقدر. عمر نزلت آيات الله لتوافقه. عمر أرعب الشيطان وأبقاه في خطر. وبالعدل أمر، وبالجهاد وللجهاد نفر، وبالجنة مع الحبيب ظفر. فوالله ثم والله مهما شتمتم وتسافهتم وتعاملتم لن تستطيعوا أن تجلبوا لنعله الضرر، وسيبقى قاهركم وبجوار النبي إلى اليوم المنتظر، ليوم تنشق الأرض عن أشرف البشر وبجانبه أبي بكر وعمر.